السلام عليكم التلاميذ والتلميذات، كنتمنى أن تكونوا على خير. اليوم إن شاء الله غادي ندخلوا أول درس تاعنا في لاشيمي بالنسبة لو نيفو ديال سيزيام أني. هاد لي شابيتر اللي غنديرو في لاشيمي، داكو. دونك راه بحال سوا بالنسبة للناس اللي دايرين سيونس مات أو لا سيونس اكس، داكو، علوم تجريبية أو لا علوم رياضية. دونك راه لا ميم شوز. غنبداو اول شابيتر تاعنا اللي هي importance de la mesure en chimie، اهميه القياس في الكيمياء. دونك الا كتلاحظوا دائما في الكيمياء كنديروا القياسات بزاف، كنحسبوا لا كونتيتي دو ماتيغ هذا شحال كتساوي، كنقيسوا لو فوليوم ديال هذا، نقيسوا لا ماس مولير، نقيسوا لا كونسونطراسيون. دونك كنديروا بزاف تاع القياسات. دونك علاش هاد القياسات كنديروهم بزاف؟ دونك بوركوا لا ميزور اون شيمي، علاش كنديروا القياس في الكيمياء؟ دونك اول حاجه mesurer pour informer، دونك كنديروا القياس من اجل الاخبار. شكون اللي غنخبروا؟ pour informer le consommateur، من اجل اخبار هذاك المستهلك. Le fabricant indique sur l'emballage la composition du produit alimentaire, c'est-à-dire la nature et la masse des espèces chimiques qu'il contient. دونك باش انني نخبر المستهلك، دونك اشنو خاص يدير هذاك الصانع؟ شنو كيدير الصانع باش انه يخبر المستهلك؟ كيمشي لهذاك اللومبالاج اللي كيصنعو هو، سيتادير هذاك اللاصق اللي كيكون في اي منتوج. داكو، اي منتوج شريتو كتكون فيه واحد اللاصق. هذاك اللاصق شنو كيكون فيه؟ كيكونوا فيه لا كومبوزيسيون دي برودوي، المكونات اللي كاينين في هذاك المنتوج. داكور، هذاك المنتوج بيان سور مثلا خدينا حنا اليمونتير، سيتادير شنو كتعني لا كومبوزيسيون دي برودوي؟ سيتادير لا ناتور، طبيعه، والكتله ديال لي زيسبيس شيميك، ديال دوك العناصر الكيميائيه كي كونتيان، يعني اللي كيحتوي عليهم هذاك لو برودوي. نعطيو مثال اكزومبل، مثلا كومبوزيسيون ديزو مينيرال، يعني مكونات تاع المياه المعدنيه. مثلا الا خديتو شي قرعه تاع الماء، مثلا انا خديت واحد اللاصق جدو، ها هو واحد لومبالاج، ها هو خديت انا واحد لومبالاج هنا. اتونسيون، انا راه ما كنديرش الاشهار. داكوغ، اللي يقول لي شي واحد راه كدير الاشهار ولا شي حاجه، انا راه ما كنديرش الاشهار، غير باش نشرح لكم. مثلا الا خديتو هات لومبالاج، خديتو انا جدو من واحد القرعه، اشنو كتلاحظوا هنايا؟ داكوغ، كتلاحظوا انه كاين دي كومبوزيسيون، المكونات ديال هاد لو برودوي انا اللي كنستعملو. مثلا كتلقى هنا الصوديوم، هنا مثلا كالسيوم، مغنيسيوم، بوتاسيوم، بيكربونات، سلفات، كلور، نيترات. وكتلقاو هنا لا ماس ديالتهم. داكور، كتلقاو لا ماس تاعهم كما ذكرنا قبيله. داكور، كتلقاو لي ماس تاعهم الى اخره. داكور، دونك علاش كنديرو الميزور؟ بور انفورمي لو كونسوماتور، باش اننا نخبروا المستهلك هاد البرودوي مناش كيتكون من هاد المكونات. داكور. الوغ نمشيو دابا، كاينه اون اوتر تيب ديال الميزور. علاش عاوتاني كنديرو الميزور؟ كنديرو الميزور بور سورفيي اجير، باش اننا نفحصو او لا نتبعو. داكور، نديرو تتبع ديال المكونات تاعنا. داكشي علاش كنديرو دائما القياس. علاش كنديرو القياس؟ باش اننا دوك المكونات تاعنا نبقاو ديما على بال معاهم. داكور، باش يبقاو دائما صالحين للاستهلاك. دونك باغ اكزومبل سورفيي لا كاليتي لا كاليتي دو لو دو روبيني. علاش كنديرو الميزور؟ باش اننا نفحصوا لا كاليتي ديال الماء ديال الصنبور. داكور، او لا كاليتي دو لي ديال الحليب، جودة المياه ديال الصنابير، او لا او جودة الحليب. اكزومبل سورفيي مثلا لو دو روبيني. مثلا انا باش نعرف هذاك الماء والصالح للشرب خاصني نديريه، خاصني الفو سورفيي. داكور، خاصني نفحصو. قال لك اون بوتابل، شنو كتعني او بوتابل؟ سيتادير انه صالح للشرب. بوتابل هي صالح للشرب. قال لك اون بوتابل دوا افوار اون تونور اون ايون نيترات ان او 3 mois inférieure à 50 ملغ باغ لتر. اذا باش نعرف انايا واش واحد الماء صالح للشرب، خاص هذاك الماء اصلا كيتكون من ان او 3 mois.
داكوغ. وهاد ان او 3 موان لا كونتيتي تاعهم ما خاصهاش تفوت 50 ملغ بار لتر، خاصها تكون صغر من 50 ملغ بار لتر. داكوغ. هكا باش نعرف انا بلي لو دو روبيني راه بوطابل، بلي راه صالح للشرب. ناخدو واحد اكزومبل اخر، مثلا اكزومبل دو لي. اذا انا باش نعرف واش هاد لو لي هذا واش صالح حتى هو للاستهلاك، واش ممكن نستعملو، الو قال لك ليطا دو فريشور دو لي، حالة الطراوة ديال الحليب كتعلق غراس او، عندها علاقة باش بي اش. ساشو كو ان بي اش خاصو يكون قال لك كي دوا اتر كومبري اونتر 6,5 و 6,7. دونك بي اش خاص ضروري يكون محصور بين 6.5 و 6.7. في هذه الحالة لي كيكون هاد لو لي فريشور كيكون صالح يعني الاستهلاك، يعني ممكن اننا نكونسوميوه. داكوغ. وايضا علاش كنديرو ايضا لا ميزور، كنديرو ايضا ميزوري بور كونترولي. داكوغ. باش اننا نتحكموا او لا نتصرفوا. داكوغ. في واحد الحاجه. داكوغ. دونك علاش كنديرو ميزور؟ مثلا اكزومبل دو ديبيستي سيغتان مالادي، مثلا كنديرو فحوصات لبعض الناس المريضه مثلا. داكوغ. اون رياليزون دي زاناليز، كنديرو لهم تحاليل. cela permet d'établir un diagnostic، اننا كنشخصوا الحاله تاعهم. داكوغ. من بعد دو دوني ان تريتمون، من بعد ملي كنديرو دياغنوستيك كنديرو لهم تشخيص الحاله، كنعطوهم دي تريتمون، واحد الوصفه طبيه. داكوغ. اذا علاش درنا ميزور؟ شنو هو الميزور اللي درنا هنا في نظركم؟ هو انه درنا لهم دي زاناليز، قمنا بالفحص تاع الدم ديالهم مثلا. داكوغ. يعني قسناه هذاك الدم، درنا ليه القياس، شفنا شحال فيه ديال الحديد، شحال فيه ديال كوليسترول الى اخره. داكوغ. اذا درنا قياس هنا. دونك علاش درنا قياس؟ درنا قياس باش اننا نشخصوا الحاله تاعهم، نديرو دياغنوستيك. من بعد ملي شخصنا الحاله تاعهم شنو درنا؟ كونترولي، يعني خصنا نتحكموا في هذاك المرض. باش غادي نديرو ليه واحد التريتمون، غنعطوهم واحد الوصفه باش انه نحدو مثلا من هذاك المرض. داكوغ. دونك هادو غير دي زيكزومبل كاملين هادشي اللي درنا باش نعرفوا اهميه ديال الميزور في لا شيمي. داكوغ. دابا غادي نشوفوا لي تكنيك، دوزيام بارتي ديال الدرس تاعنا، لي تكنيك دو ميزور. داكوغ. بعض تقنيات القياس. قال لك نبداو اولا ميزور ابروكسيماتيف او لا ميزور اي ميزور بريسي ولا بريسيز. داكوغ. كاينين بعض القياسات اللي كيكونوا تقريبيه. داكوغ. وكاينين دي ميزور اللي كيكونوا بريسيز، كيكونوا يعني دقيقين، يعني كيكونوا بدقه. Généralement, les mesures qui ne nécessitent pas une grande précision peuvent être réalisées avec du matériel simple. سمعت قال لك بصفة عامة دوك القياسات اللي ما كيطلبوش الدقة، ياك بتنقيس مثلا واحد الحاجة وهذيك الحاجة ما عنديش فيها مشكل، سواء كانت دقيقة ولا ما كانتش دقيقة، المهم انا غير خصني ندير لها القياس. يعني انا ما بغيتش لا بريسيزون، بغيت ندير لها القياس عادي. الا بغيت ندير لها القياس عادي غادي نستعمل فقط دي ماتيريال سامبل. داكو. اجهزة كتكون عادية. alors que ce nécessite des mesures précises demande du matériel plus performant. العكس ديال بريسيزيون، العكس باردون ديال لابروكسيماتيفيتي. الا جاب الله بغيت ندير القياس تاع واحد الحاجه وتكون افيك بريسيزيون، راه ضروري خاص يكون عندي دي ماتيريال بلو بيرفورمون، سيتادير انه اكثر فعاليه. علاش؟ حيتاش الا بغيت دي ميزور بريسيز، يعني قياسات دقيقه، خاص ضروري يكون عندي اجهزه فعاله. داكوغ. دي ماتيريال بيرفورمون. ومثال ديال هاد جوج ديال ابروكسيماتيف، سيتادير تقريبي او لا دقيق. pour effectuer une mesure approchée du pH. alors نتوما كتعرفوا بلي بي اش عنده جوج طرق باش انه كنديروا ليهم ميزور. سوا بابي بي اش، قال لك لو شيميست utilise لو بابي بي اش. داكوغ. او لا غنديروا بي اش متر.
الا درنا بابي بي اش في نظركم واش غيكون ميزور ابروكسيماتيف او لا ميزور بريسيز؟ دونك هنا راه باينه بابي بي اش بور effectuer une mesure approchée. الا بغينا نديرو واحد القياس تقريبي ديال بي اش، بغيت نقيس بي اش بغيت ندير غير قياس تقريبي، غنستعمل فقط بابي بي اش. ولكن ملي غنبغي ندير ميزور بريسيز داكور دو بي اش، غادي نستعمل بي اش متر، حيتاش بي اش متر كيعطيني داكشي افيك بريسيزيون داكور، كيعطيني داكشي كيكون بدقة. ندوزو دابا لواحد لا تكنيك اخرى، mesure continue او لا temporaire داكور. قالك une mesure continue c'est-à-dire permanent. شنو كتعني continue permanent؟ يعني مستمر داكور، مستمر بشكل مستمر اولا دائم، مستمر اولا كنقولوا دائم. permet de suivre continuellement l'évolution d'une grandeur donnée. دونك mesure continue كيمكنني انني نتبع بشكل مستمر داكور تطور ديال واحد المقدار معين او لا مقدار معطى داكور. alors que une mesure temporaire ne permet de la suivre que d'une façon discontinue. يعني temporaire العكس ديال continue، يعني غادا تكون discontinue. غناخدو واحد ليكزومبل باش نفهمو. la mesure de la pollution de l'air. pollution هو تلوث داكور. قياس التلوث تاع الهواء se fait avec un appareil، واحد الجهاز de mesure d'une façon continue، بواحد الشكل مستمر، حيت راه الهواء هذاك راه كنستنشقوا الهواء داكور. دونك باش اننا نبقاو ديما نستنشقوا واحد الهواء اللي هو صالح، راه خصنا ضروري نديروا ليه واحد الميزور كيفاش تكون دايره كونتيني، يعني بشكل مستمر يومي داكور. ما كتقطعش دائما كل ثانيه كل دقيقه كل ساعه داكور الى اخره. دونك خاص يكون داكشي بشكل مستمر. la mesure de la pollution de l'eau se fait d'une façon discontinue en utilisant des échantillons. alors باش انني ندير القياس ديال التلوث تاع الماء، باش نشوف داك الماء واش ملوث او لا صالح للشرب، خاصني نبدا ندير ليه الميزور. ولكن هاد الميزور ما غاديش يكون كونتيني، يعني ماشي كل دقيقه كل ثانيه كل ساعه الى اخره، لا كيكون متقاطع بشكل متقاطع. مثلا كناخذ مثلا مع الصباح مثلا 6 ديال الصباح مثلا غناخذ واحد العينه داكور، غناخذ واحد العينه وغندير ليها الفحص داكور. من بعد عاوتاني كتجي عاوتاني حتى مثلا جوج ديال العشيه مثلا كناخذ عاوتاني واحد العينه وكندير لها الفحص، الغد ليه عاوتاني نفس الشيء داكور. دونك هنا كتكون ديسكونتيني متقطع ماشي دائم داكور. الوغ ندوزو دابا لواحد تكنيك اخرى ديال الميزور، ميزور ديستركتيف او لا ميزور نون ديستركتيف. شنو كتعني ديستركتيف؟ هي مخربه داكور، الخراب كما كنقولوا، مخربه او لا غير مخربه. شنو كتعني دابا؟ قالك سي ليشانتيون ا اناليزي existe en faible quantité. الا جاب الله كان هذيك العينه اللي بغيت نديرها الفحص الكميه ديالتها يعني كتواجد بكميه قليله، الا جاب الله كانت كتواجد بكميه قليله، قال لك اون شوازي اون ميثود نون ديستركتيف داكور. الا جاب الله عندي واحد العينه وبغيت نديرها الفحص، وهذيك العينه اللي بغيت نديرها الفحص لا كونتيتي تاعها كانت فيبل يعني قليله، راه خصني نختار واحد طريقه باش ندير ليها الفحص، وهذيك الطريقه خاصها تكون نون ديستركتيف، يعني خاصها تكون غير مخربه، حيت الا جاب الله بديت كنخرب فيها هي اصلا قليله وغنستعمل طريقه مخربه، يعني هذاك المنتوج غيتقاد اليوم ما يبقاش عندي داكور. alors que dans le cas où l'échantillon à analyser est disponible en grande quantité. الا جاب الله دابا عندي واحد ليشونتيون وبغيت ندير ليه لي زاناليز اي ديسپونيبل يعني متواجد بواحد الكثره داكور، اون بو utiliser la méthode destructive، يعني نقدر نستعمل هذيك التقنيه المخربه، يعني نبقى ندير بزاف تاع لي زاناليز داكور، نبقى نكب فات المحلول مثلا يكون كثير ونزيد ليه الاخر، ديك الساعات ما عنديش مشكل داكور. علاش؟ حيت هذاك لو برودوي ولا داك لي شونتيو اناليزي كاين بكثره، ولكن فاش ما كيكونش بكثره
ما خاصنيش نستعمل لا ميثود ديستركتيف، خاصني ندير لا ميثود نون ديستركتيف. داكوغ. ناخدو اكزومبل دون لو دوزاج. هاد دوزاج كيتسمى المعايره، وهاد العام ان شاء الله غادي نشوفو شنو هي المعايره. داكوغ. دونك راه غنشوفوها من واحد الدرس من بعد شنو هي المعايره. دون لو كا دو دوزاج قالك اون يوتيليزو. شنو كيعني الدوزاج بصفه عامه؟ هو انه كناخد واحد البيشيغ وكندير فيه واحد المحلول. داكوغ. وكناخد واحد الريسيبيون كيتسمى البيوغيت. داكوغ. واحد الريسيبيون كيتسمى البيوغيت، وكنجيب هذاك البيشير كنديرو تحت البيوغيت وكنبقى نحل واحد الروبيني. داكوغ. وكنبقى نكب هذاك المحلول بشويه بشويه، يعني كندير المعايره. داك الشيء غنشوفوه من بعد. داكوغ. دون لو دوزاج قال لك اون يوتيليز دي سوليسيون كي اكزيست اون اكسي. في المعايره كنستعملوا محاليل كتكون متواجده باش بكثره اون اكسي. سي اون ميثود ديستركتيف، يعني ما عنديش مشكل. علاش؟ بما انه كاينه بوفره دونك كندير داك الميثود ديستركتيف، يعني ماشي مشكل. ها كنبقى ندير الدوزاج تاعي كيما بغيت، ناخذ الحريه تاعي في الدوزاج، ما عنديش مشكل. لاناليز دي سون، التحاليل ديال الدم. في نظرك واش التحاليل تاع الدم غنديروا لهم ميثود ديستركتيف؟ دونك راه الدم شي حاجه غاليه. داكوغ. واحد النعمه اللي عطاها لك الله اللي هي غاليه. دونك ما يمكنش انت دير واحد لا ميثود ديستركتيف، خاصك دير ميثود هنا نون ديستركتيف. قال لك لاناليز دو سون اون يوتيليز لاباغاي، كنستعملوا واحد الجهاز. سي اون تكنيك نون ديستركتيف، يعني فاش كتبي دير التحاليل تاع الدم ملي كتمشي عند الطبيب، واش كيشد كيدير لك ايترو تاع الدم مثلا اولا جوج ايترو، دونك لا، الا دار لك هكاك راه ولات ديستركتيف. دونك اشنو غادي يدير هو؟ غيدير واحد الميثود نون ديستركتيف، يعني غيهز لك فقط غير مثلا واحد النقطه اولا جوج ديال النقط تاع الدم، وغيدير لهم لي زاناليز وغيعطيك الريزولتا ديال هادوك لي زاناليز. داكور. دونك هادو هما لي تكنيك اللي كاينين، وكاينين بزاف تاع لي تكنيك، مي حنا كنقتصروا غير على شي حاجه ماشي مهمين بزاف. حنا كنقتصروا غير على داك اللي غير باش نفهموا اكثر. دابا غادي نشوفوا لا ديغنيغ بارتي ديالنا في هذا الدرس اللي هي لا كونسونطراسيون ماسيك. دونك العام اللي فات في تخون كوما شفتوا لا كونسونطراسيون مولير. داكوغ. اللي كنكتبوها على الشكل ديال سي كتساوي لو نومبر دو مول ديفيزي بار لو فوليم. داكوغ. هنايا عوض غنديرو لو نومبر دو مول غادي نديرو لا ماس. دونك هنايا ملي كنديرو لو نومبر دو مول كتسمى لا كونسونطراسيون مولير. ملي كنقولوا لا كونسونطراسيون ماسيك كنحيدوا لو نومبر دو مول وكنديرو la masse. قال لك la grandeur la plus utilisable dans les mesures quantitatives dans la vie quotidienne. دونك المقدار باش كنخدمو حنا داكوغ في القياسات تاع كميات الماده. هذوك كميات الماده اللي كيكونوا في المنتوجات اللي كنستعملوهم حنايا في الحياه اليوميه تاعنا مثلا، راه هي لا كونسونطراسيون ماسيك. دونك شنو هما المعايير باش كنخدموا؟ دونك الا شفنا شي برودوي، اي برودوي كيما شديتيه داكوغ كتستعملوه في الحياه اليوميه تاعك، كيما كان هذاك لو برودوي داكوغ، راه لا غروندور اللي كيتستعمل في هذاك لو برودوي كيستعملوا لا كونسونطراسيون ماسيك. الا خدينا مثلا هذاك المثال ديال القبيلات مثلا داكوغ، الا خدينا هذاك المثال ديال هذاك لومبالاج اللي كاين في لا بوتي دو اللي كاين في القرعه تاع الماء داكوغ. الا كتلاحظوا مزيان هنايا دونك كتبان لكم ميليغرام باغ لتر. داكوغ. يعني اي برودوي كيما كان شديتيه كيعطوك هاد لو طابلو اللي فيه لو كومبوزيسيون ياك، ولا طلعتي الفوق راه كيقول لك هاد لو طابلو هذا اللي درنا لك هنا ها باش كنخدموا حنايا. تيقول لك مثلا 26 ميليغرام باغ لتر، هنا 12 ميليغرام باغ لتر، 9 ميليغرام باغ لتر، 3 ميليغرام باغ لتر ايتترا. داكوغ. دونك شنو هي هاد ميليغرام؟ داكوغ. شنو هي ميليغرام؟ عباره على اون ماس داكوغ باغ لتر. دونك باغ لتر شنو هو لتر؟ عباره على فوليم. دونك لا ماس على لو فوليم. دونك شنو هو لا ماس على لو فوليم؟ دونك لا ماس على لو فوليم راه هي لا كونسونطراسيون ماسيك. داكوغ. دونك هنايا كتكون لا كونسونطراسيون مولير حيتاش كاين لو نومبر دو مول، وهنايا كتكون لا كونسونطراسيون ماسيك. داكوغ. الوغ سي ام شنو كتساوي؟ كتساوي لا ماس على لو فوليم. داكوغ. لا ماس
كتكون بالغرام. واخا شفنا حنا في هاد لو طابلو اللي وريتكم دابا كتكون بالميليغرام، ولكن ماشي مشكل كتحولوها من بعد. داكوغ. دونك لا ماس كتكون بالغرام. شكون هي لا ماس؟ هي لا ماس دو سوليتي. داكوغ، هي كتلة المذاب. دونك راه ديجا شفنا هادشي داك العام اللي فات. لو فوليم دو لا سوليسيون، يعني هذيك لا سوليسيون اللي درت فيها هذاك المذاب. داكوغ. لو فوليم كيكون باللتر. الوغ شنو هي الوحده ديال لا كونسونطراسيون ماسيك؟ دونك هي الغرام باغ لتر. داكوغ. كونسونطراسيون ماسيك هي غرام باغ لتر. داكوغ. دونك هذا ما كان بالنسبه لهاد لو شابيتر الاولى ديالتنا. كنتمنى انه تكونوا فهمتوا شنو المقصود من هذا الدرس. داكوغ. ونتلاقاو ان شاء الله في الدروس الجايه باذن الله. الله يعاونكم.